السلام عليكم. من الحالات اللي تتكرر علينا بالصيدلية هي الأشخاص المدخنين ويعانون من قحة. طبعا القحة عند المدخن تكون مستمرة ما دام الشخص مستمر بالتدخين، بل تزداد تطور نحو الأسوأ. نوع القحة راح يكون رطب، يعني مصاب بإفرازات مخاطية. هذا نتيجة المواد الموجودة بالجقاير واللي يسبب تلف وتهيج الأوعية أو الشعب الهوائية والبلعوم. بمقطع اليوم راح نوضح ايش كم نصيحة وعلاج إذا تبحن الشخص المدخن راح تخف عنده أعراض وشدة هذه القحة، لكن يبقى العلاج الأساسي حتى نتخلص من هاي القحة هو ترك التدخين، لأن مثل ما وضحنا مسبقا استمرار الشخص المدخن بالتدخين راح يبقى القحة مستمرة، وهاي القحة لها مضاعفات خطيرة على الجهاز التنفسي والجسم بشكل عام. فمن هاي المضاعفات هي سرطان الرئة، التهاب الرئة، أو تفاقم الأمراض القلبية، تفاقم الحالات المزمنة مثل الربو والانسداد الرئوي. فمن الأشياء البسيطة اللي تفيدك كمدخن هو شرب كميات كافية من الماء. هذا الماء راح يرطب الممرات الهوائية ويساعد بتنظيف البلغم. استخدام حبوب المص اللي موجودة بالصيدليات راح يرطب البلعوم والحلق وبالتالي يخفف من أعراض القحة. نستخدم شرابات مقشعة أو مذيبة للبلغم حتى نتخلص من البلغم المتراكم. اكو علاجات ثانية مثل موسع القصبات، مضادات التحسس، تستخدمها بحالات معينة. نتجنب أي نوع من المهيجات القوية مثل الأتربة، الدخان، أو أي مهيج قوي ممكن يسبب لنا تهيج للقحة. نتبع أكو برامج موجودة تعلمكم طرق الإقلاع أو ترك التدخين بشكل تدريجي، ومثل ما ذكرنا سابقا يبقى العلاج الأهم والطريقة الأفضل حتى نتخلص من القحة بشكل نهائي هو ترك التدخين.